خوتي وحبابي، صباح الخير وجوه الخير، كنتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. اليوم السبت، السلعة اللهم بارك وزيد في ذلك. عشاق الطونه، الطونه موجوده، اللهم بارك، المليح تبارك الله، الله يبارك. الطونه ما شاء الله، وثمن حتى هو ما شاء الله. اليوم كروفيت gamba، اصحاب الكروفيت، عشاق الكلامان، المليح تبارك الله، المليح اللهم بارك وزيد في ذلك. كاين الميرنا كولا، الحوت الخوت راه بدا تيقلال. كاين الكولا، اللهم بارك، المليح تبارك الله. الكولا البيضاء هذه، المليح تبارك الله. عشاق الراية، الناس الشداد، صحاب الراية، سلعة اللهم بارك. الحوت قليل شي شوية ولكن الله يجعل البركة. كاين هاد لباطيش، المليح تبارك الله. كاين السرقانه، كاين ما يدار. الطونه اليوم موجوده، اللهم بارك. الطونه 60 درهم. الناس اللي كتبغي الطونه، عشاق الطونه، الطونه 60 درهم. كاين السنور، السنور تبارك الله، اللهم بارك، السنور غليظ، المليح تبارك الله. ومرحبا بالجميع في سوق البويسات الرباط عند الاخ بدر والاخ الصديق، الله يبارك. تحياتي للجميع، مرحبا بالجميع.